طلعت مثل أبوك غشاش، ما منكم ثقة وطماعين وحرامي. عفا عفا يا أبو عبد الله، الكلام هذا ما يطلع منك. أنت ريال كبير ورزين وفاهم، الحكي هذا حكي ناس تافهين اللي أنت محشوم عنهم. نفس أبوك، نفس الطينة، نفس العينة، ما ورثت منه غير أبشع الصفات وأسوأ. خذيت منه كذب، خداع، نصب، الاحتيال. بس صدقني المرة ماني ساكت، راح أسكت عنكم.